بخير، كلشي مزيان، ماني الدار. كي دايرة بخير؟ الحمد لله. باغا تزوج ياك؟ ايه. هذوك الخواتم ماشي ديال العرس؟ لا، خواتم عاديين. مرحبا بك. اشنو سماك الله؟ سميتني سلوى. سلوى، شحال في عمرك؟ 25. سلوى 25 عام، فين ساكنة سلوى؟ جديدة. جديدة. عندكم شي فيضان تما؟ لا، الحمد لله، كاينه الشتا ولكن كاينش فيضان. القوادس خدامين؟ ايوا، مزيان. الحمد لله. سلوى 25 عام في جديدة، اش فايت لك مزوجه؟ لا. انت عزبه؟ ايه. الحمد لله، نهار كبير هذا. بارك فيك. اشنو تديري في الحياة ديالك؟ كتقراي، كتخدمي؟ لا، خدامه في الشركة ديال الدواء. خدامه في شركة ديال الدواء. اه. مزيان. كتكمي، كتشربي، كدير شي حاجة شي بليه خايبة؟ لا، ما كندير حتى شي حاجه. وكي دايرة مع الصلاة شوية؟ كتصلي شوية ولا والو؟ ضروري. كتصلي، مزيان. الوالدين في الحياة؟ لا، غير الوالدة، والد. الوالد توفى، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ يعني من 27 33. ما بين 27 عام حتى 33. وشنو هي المواصفات اللي باغا في واحد ولد الناس؟ ويكون متقي الله، كيصلي وخدام، صافي. وإلا كان متقي الله وكيصلي وما خدامش؟ ضروري الخدمة، الزمان. ما تعقليش عليه مسكين. ماشي ما تعقلش عليه، ولكن هذا الوقت اللي حنا فيه دابا ضروري خاصك ماشي تزوجي مع واحد الله جاب الله تولدي وليدات تكرفسيهم. اللهم الانسان يكون خديمته صافي، تقاتلوا مع الزمان، ماشي واحد. انت ما كايناش في المغرب؟ لا، في المغرب. ساكنة في المغرب؟ آه. واخا، معنا سلوى 25 عام، ساكنة في جديدة، مع عمرها ما تزوجت، خدامه في شركة ديال الدواء، باغا شي ولد الناس ما بين 27 و 33 عام، يكون يصلي ولد الناس ولكن يكون خدام. الا كنتي عا كتصلي بوحدها لا، خصك تكون ضروري خدام. الا كنتي غير كتصلي ليك الله، عليك بالصيام. يلا، شكون اللي مهتم بسلوى يكتب لي مهتم بها، ولكن يكون العمر ما بين 27 و 33. يلا نشوفوا هاد المهتمين. السلام عليكم. السلام عليكم. سير بقى بخير. دير اخر الكاميرا، الله يرضي عليك. اي، دابا اخويا، دقيقة، الله يحفظك. ستايرة ستايرة ستايرة. هادشي كلها دار ولا غادي شديتي l'autoroute؟ اذا سير فقيه. قلت لك هادي كلها دارو. Pardon، ماشي دار. مشيتي بزاف. لا، pardon. شحال فيها مترو؟ شي 70 هكاك ولا 60. قول لي، سماك الله؟ سفيان. سي سفيان، مرحبا. شحال في العمر ديالك؟ 28 سنة. 28 سنة، والسكن فين؟ في ايطاليا حاليا. ايطاليا. عندك الوراق؟ كاين. اوراق ولا الجنسية؟ لا، اوراق. قول لي، فايت درتيها؟ كيفاش فايت درتها؟ فايت يعني درتيها. ما فهمتش. فايت تزوجتي؟ لا لا لا، ما عمري تزوجت. هاكا. وان شاء الله مهتم بهاد السيده، ياك؟ مرحبا، الا قول كان لي. كتاب. الكمايه ما كايناش، الشراب، الكارو؟ نعم. السهير بالليل؟ شويه، 12، 12 ونص كنعس. لا، السهير بالليل في الزنقه وفي لا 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 لا، خدمه. البيران؟ لا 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 لا، ما كاينش. ما مبليش بالقمر؟ لا لا لا، l'entraînement والماكله والخدمه. ما كتقمر شيء؟ لا لا. كتصلي الصلاة ديالك؟ ضروري، الحمد لله. والحمد لله. الوالدين في الحياه؟ كاين في حياتها. كاينين معاك تما ولا في البلاد؟ لا، في البلاد. مزيان السي، الله يخليهم لك. امين. واخا، تفضل هضر مع السيده. السلام عليكم. السلام، كي دايرة اختي؟ بخير؟ راه قال لك السلام. ما طالعش، ما كنسمع والو، ما كنشوفوش طالع معايا. ومالكي ساكته من الصباح ملي ما كتشوفيش؟ لا والله كنشوف طالع انا وياك، ما كنسمع وما كنشوف حتى شي واحد طالع. ايوا، معاك كنهضر أنا، مع الجنون. والله. كيفاش؟ ما فهمتش انا هاد القضيه. والله انا طالعه انا وياك بجوج، ما كاين حتى شي واحد اخر. انا بعدا كتبان لي ايوب، كتبان لي حتى سي رفقي. والله ما كاين شي واحد، انا بعدا انت طالعة أنا خرجي وياك. خرجي ودخلي، خرجي ودخلي. المشكل ما عندها واقيلا. دابا اه. دابا كيبان لك؟ دابا اه. يلا هضري معاه. السلام عليكم. السلام اختي، كلشي مزيان؟ ça va؟ دير خير، لبس عليك. واحد كلشي بخير، ماني من الدار. والو، انا ما كنسمعوش، قرب. كنسمع حتى شي حاجه. قرب التقابي ديال البوق، تلقى واحد التقيبات لتحت، قرب اليوم. صحة بخير، كلشي مزيان، ماني من الدار. والو، الصوت عنده والو. كتسمعني سي رفقي؟ انت كتسمعني؟ غوت فيهم دوك التقبات، غوت فيهم. كي دايرة اختي؟ بخير، كلشي مزيان، ماني من الدار. اسمحنا سي رفقي، راه قلت لينا غوت، شنو غدير؟ اختي ما كتمانيش. راه هي اللي ما كتسمع، شنو غنديروا لها؟ الله يهديها. دابا هضر، دابا هضر، تفضل تفضل. السلام عليكم، كتسمعنا اختي دابا؟ ايوا كنسمعك، دير خويا بخير؟ والله لا بخير، الله يحفظك وينجيك، وانت امور هانيه، ماني من الدار. الحمد لله، الله ينورك. الله يحفظك وينجيك. لا حيت اسمح لي السي رفقي، حيت انا يلاه دخلت البرنامج ديالك، مع دخلت مع طلعتيني ما ماشي مشكل. هذه سلوى عندها 25 عام، ساكنة في جديده، عزبه، ما عمرها ما تزوجت. انت خدامه في دار الضو، في دار الضو قلتي ولا فاش؟ الشركة ديال الدواء. في شركة ديال الدواء. انا في دار الضو، خدامه في شركة ديال الدواء، وباغا شي انسان ما بين 27 و 33. مرحبا مرحبا، الا كان مكتب الله ود. انا سفيان، 28 سنه، عايش في ايطاليا، خدام بخير، خدام في، عارف سي رفقي، الشركة ديال امازون راه معروفة عالميا، خدام في الشركة ديال امازون بخير. المهم ساكن بوحدي، المهم الحمد لله، وما عمري تزوجت. ما عمرك ما تزوجت. باغي تهبط للمغرب ولا باغي حتى للصيف؟ انا مرة مرة كنهبط للمغرب، انا كنهبط في، المهم كنت شهر 6 كنت في المغرب، المهم كنهبط شهر 6، شهر 7، كندوز شهر شهرين كنرجع لحالاتي. هذا الشيء اللي كاين. والدين ما عايشينش معايا، والدين عايش بوحدي، والدين كاين في المغرب. ومراتك باغي تخليها هنا ولا باغي ديها معاك؟ لا، ضروري غنجيبها عندي، ضروري تبقى معايا مرتي، ماشي خليها لوالدي. ماني مزوج نبقى مع والدي، مزوج باش تبقى معايا انايا. لا، حيت كاين اللي كيقول لك نتزوج واحد الفترة تبقى مع الوالدين ديالي ومن بعد نجيبها معايا، فهمتي؟ ايوا، كل واحد وكيفاش. انا ملي نتزوج ان شاء الله، وقت ما نهبطوا للمغرب نهبطوا بجوج، نشوفوهم ونرجعوا في حالتنا ثاني، هذا الشيء اللي كاين. ما عنديش مشكل. قول لي يا وليدي، شنو هما الشروط ديالك؟ والشروط ديال السي رفقي تكون مرضية الوالدين، وتكون كتصلي وكتخاف الله. ملي كتخاف الله ورضيت الوالدين راه ذاك هو الفضل. صافي فاي فاي فاي. صب صب. هادي نتوا ولا ذكر؟ نتوا. مزيان، واخا. وانت شنو الشروط ديالك لاله؟ انا قلت لك في الاول يكون خدام، يسر عليه الله شوية وكيصلي، حتى هو عارف بينه وبين الله، صافي. ايوا الحمد لله، انا كنصلي الحمد لله بخير، ما كنمشي لا بيران، المهم بخير. انا بعدا بان لي هذا السيد، بان لي تبارك الله شاب نقي، خدام على راسو، tranquille. انت الاصل ديالك منين؟ انا من اكادير اصلا. اه، الله يعمر لهم الدار. انت سوسي؟ انا سوسي، واه. قول لي، انت تحس براسك كريم؟ بخير الحمد لله، ضروري. المراة راه كتبغي شوية ديال التهلو. ضروري، الله ودي مرحبا. راه واخا يقول عليه السواسه قرزازه، ولكن راك عارف راه. واللي قال سواسة قرزازه غالي ما عارفهمش. كيقولوا السواسه قرزازه، ولكن خصك تعاشر معاهم. هذا المثال باطل، هذا المثال باطل، بالعكس اهل سوس. الاغلبيه. اهل سوس اهل الكرم واهل الخير واهل الجود، بالعكس. تهضر مع شي وحده دابا ولا مع شي واحد كيقول لك راه السواسه قرزازه، فهمتي؟ اللي تيقول هاد الهضرة ما عارفش السواسه، ما تيعرفهمش، بالعكس الله يعمر لهم الدار من اكرم الكرماء صراحه. الحمد لله. واش عباد الله، اللي كيدير لك اركان في كسكسو، واش بخيل؟ موجود الخير، اركان ها ملودي. والله العظيم الا دخلت انا وعند تزرت واحد المرة عند واحد السوسي من اكرم الكرماء، ودخلنا عنده البيت ديالو وسقانا كسكسو باركان، سقاه لنا باركان. لا لا، حنا راه. واللبن دار فيه اركان، هادشي اركان. ضروري. اركان كيديروا الناس، كيديروا عا شوية وخايفين عليه، اسقاه هو سقا به كسكسو. العصير طيب، العصير باركان كنديروها، العصا باركان والعسل. لا صراحة الكرم بلا ما تهضر عليها. انا غير تهضر عليك انت كشخص، انت كيدير كريم؟ ضروري الحمد لله السي الفقيه. الحمد لله، مهلي يعني الامور ميسره. الحمد لله السي الفقيه، بخير الحمد لله. واش بالك لاله؟ انا الصراحة عجبني وهضرته معقوله. انا تانا ارتحيت لي، بان لي ولد الناس ومعقول ومشهور. الا مكتبه ان شاء الله مرحبا، الله ودي، حتى حاجة ما. حتى انا اصلا انا ماشي زعما. بنتي لي بنت الناس، بنتي لي من الهضرة ديالكم وكلوا واخا ما سمعت. المهم من باينة من راه الانسان كتشوفها من وجهه كيفاش داير، من وجهه الهضرة ديالو كتعرف كيفاش داير بلا ما. الله يحفظك. الا مكتبه. والمهم شوف. الا مكتبه مرحبا، الا ما مكتباش راه داكشي ديال الله. ضرب الحديد ما حدو سخون وسير عند امها. داكشي اللي كاين، مرحبا، الله ودي السي الفقيه، الله ودي. سير عند امها، توكل على الله وخطبها من عند امها، هذا هو اللي نقول لك. ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. دير لي اخويا abonner. هي مرحبا. ديري لي انت تي abonner. انا درت ليها abonner السي الفقيه. هو عندكم ترقعونا في الدجاج ديال العرس. مرحبا مرحبا ودي السي الفقيه، والله مرحبا بك بالله. تا خصك شي حاجة دابا نصيفطها لك، والله قول موري الدار، بغيتي شي اركان، بغيتي شي لعيبه، نصيفطها لك على الراس والعين. الله يكبر بك، الله يحفظك، الله والله يحفظك. خصك شي اركان خاصك انا رضفتكم بجوجكم، وباش ما كان خبرونا ان شاء الله. مرحبا، خلينا ما اركان ديال السوق داك، بدي اركان حر شي حاجه، والله صيفط ليا وعيط لموري الدار، صيفط ليا العنوان ديال الدار، جيك حتى للدار دا السي الفقيه، مرحبا على راس الله والعين. يحفظك اخويا، الله يكبر بك، الله يطول عمرك اخويا، الله يحفظك. الله يعطيك الخير دا السي الفقيه. والله يسر لكم الامور، الله يوفقك، الله يوفقكم. الله يرحم والديك، الله بارك الله يسعدك. عليك، بارك الله عليكم.